هذا البلاد الدعارة الراقية، هذا البلاد الزنا، هذا البلاد التطبيع، هذا البلاد اليهود، هذا البلاد ديال الاغتصاب الأطفال والبنات الصغار. يا ربي زيدهم يا ربي. هذه دعوة الصحراويين خرجت فيهم، دعوة خاوتي الصحراويين خرجت فيهم. يا ربي زيدهم، يا ربي زيدهم عذاب على عذاب، يا ربي زيدهم زلزال على زلزال، يا ربي اردمهم تحت الأرض ويوم العرض، يا ربي زيدهم زلزال على زلزال، يا ربي العالمين، يا ربي زيدهم زلزال على زلزال واردمهم تحت الأرض وفوق الأرض ويوم العرض يا رب العالمين. دعوة الصحراويين خرجت فيهم في هذه البلاد الخونة، هذو البلاد التطبيع، هذو البلاد الزنا، هذو البلاد الدعارة الراقية. يا ربي إنهم يخافون الموت، يا ربي إنهم يخافون اليهود والمخزن الصهيوني ولا يخافونك يا رب العالمين. يا ربي هذه البلاد معصية، يا ربي زيدهم، يا ربي هدمهم، يا ربي يا دعوة الصحراويين، يا دعوة الصحراويين يا خوتي، دعوة الصحراويين خرجت فيهم، في هذو العبيد، في هذو الخونة، هذو أعداء الله والرسول، هذو المغرب أعداء الله والرسول. يا ربي زيدهم، يا ربي زيدهم بالزلزال. وفي بث مباشر وبالزغاريد، هكذا عبرت الجزائريات عن مساندتها للشعب المغربي. زغرت عليهم ان شاء الله، يزغرت عليهم ربي حاجة واحدة اخرى يعطيها لهم كاع هكا باش ربي يحشمهم. هذيك المروك هذيك تبقى ارض هكا، ربي يكشف عليهم الحال ان شاء الله، ربي يكشف عليهم، ربي غضب عليهم، مازال يغضب عليهم. طنجه تتزلزل تطيح، طنجه مازال، طنجه مازال يعطيها لهم حاشا الحمير والكلاب وكل راسه.